محرفا في كلام الله عز وجل وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم. يعني الفلسفة التي للأسف الشديد حرفت دين الإسلام من سنة النبي صلى الله عليه وسلم إلى طرق لا مبتدعة ضالة. هذا علم الكلام الذي خرج الناس به بسبب المأمون. في زمن المأمون الخليفة العباسي شجع الترجمة، وليته شجع ترجمة الكتب النافعة وأخذ منها ما ينفع، وإنما شجع الترجمة وأصبح الناس يترجمون تقربا للخليفة، ودخل في المسلمين كتب الفلسفة هذه التي كانت عند الأمم السابقة، فدخلت في بلاد المسلمين، وبدأ الناس يتكلمون في هذه القضايا، وزاد العلم بسبب زيادة البدع. يعني الناس ما كانوا يتكلمون عن ما يتكلم بعلم الكلام ولا يعرفونه ولا يجعلونه دليلا يقدمونه على الكتاب والسنة أبدا. ثم بعد ذلك للأسف دخلت هذه العلوم في كل أنواع العلوم الشرعية. يعني أنتم مثلا أخذتم في المصطلح خبر الآحاد، أخذتم في أصول الفقه خبر الآحاد، في العقيدة خبر الآحاد. إذن من أين جاء خبر الآحاد وخبر التواتر؟ هذا ما كان موجود لا في القرآن ولا في السنة، ولكنه بعد أن ترجم علم الكلام ظهر مثل هذا المصطلح، وأنهم لا يقبلون خبر الآحاد في العقائد. طيب كيف قبلتم خبر النبي عليه الصلاة والسلام وهو واحد، وكيف قبله الناس؟ ولذلك نقول، وقد رددنا على هذا سابقا، أن هذا الكلام بلاء وشر وفلسفة دخلت للأسف الشديد في علوم الدين. ثم بعد ذلك دخلوا فيما يتعلق بذات الله عز وجل وتكلموا عن صفاته كما تكلمنا في العقيدة الواسطية، فعطلوا صفات الله عز وجل وحرفوها كله بسبب علم الكلام هذا. ودخلوا في العلوم فيما يتعلق باليوم الآخر وحرفوا وبدلوا وأدخلوا ما يسمى بالمجاز في القرآن وفي السنة، وحرفوا كثير من الآيات بدعوى المجاز. كل هذا بسبب كما قلنا علم الكلام الذي للأسف الشديد ابتليت به الأمة، وبلاؤه كما قلنا إنما هو بسبب الخطأ الذي وقع فيه الخليفة عندما أمر بترجمة هذه الكتب وأدخلها في بلاد المسلمين. والناس كما تعلمون يسيرون على مذهب ملوكهم، الناس يتأثرون بالملوك ولو وقعوا في الخطأ. يعني انظروا مثلا كمثال واضح الآن، انظروا الناس كثر قبل فترة شماغ ملكي، ثوب ملكي، نعل ملكي، عقال ملكي إلى آخره. لماذا؟ الناس سبحان الله يحبون أن يقلدوا من يروا أنه أعظم منهم، فيحبون تقليده، فلذلك يضحك على الناس مثل هذه الكلمة. فلهذا نقول الخليفة هذا عندما كان محب للفلسفة والكلام وعلم الكلام ومحب للثقافة تقرب إليه أمثال هؤلاء. والسلف الصالح ما كانوا يعتنون بمثل هذه العلوم، يعلمون أن العلم الشرعي إنما يؤخذ من القرآن والسنة لا يؤخذ من هذه الفلسفة، فلذلك ما قرب إليه أمثال هؤلاء. لكن المبتدع الضلال هم الذين صاروا إلى علم الكلام واهتموا به واقتربوا من الخليفة، وكان بعد ذلك البلاء الذي عم المسلمين وهي مسألة خلق القرآن. اعتقد الخليفة هذا المعتقد وبدأ يمتحن الناس بسببه، كل من تابعه ترك وكل من خالفه حبس وأوذي وعذب. لماذا؟ لأنه في نظر الخليفة أنه خالف الإسلام. لماذا؟ اقتنع بهذا الكلام الذي للأسف روجه له المحيطين به، الذين أحاطوا به من الجهمية والمعتزلة هم الذين روجوا عليه مثل هذا الكلام، وهو اقتنع به ورأى أنه
يلزمه أن يعلم الناس هذا ويعيدهم إلى الدين الصحيح والاعتقاد الصحيح في نظره، كأنه عرف شيئا لم يعرفه الأوائل، ومصيبة وبلاء وقع فيها كما قلنا. هذا من شؤم علم الكلام، هذا من شؤم علم الكلام. وسمي علم الكلام لأن أكثره جدل وفلسفة، يعني خروج عن المعتاد. نحن نعرف أن الصحابة يحصل بين خلاف، يذكرون قال الله قال رسول انتهى، ما بينهم ما استطاعوا يسيرون كما مر معنا في كتاب الحج في عمدة الأحكام. حصل خلاف بين المسور وبين ابن عباس، ثم ماذا حصل؟ أرسلوا رجلا إلى أبي أيوب الأنصاري سأله عن المسألة وجاء لهم بالخبر وانتهى النقاش، انتهى. لكن في علم الكلام أبدا ساعات طويلة بل ربما أيام يتناقشون. لماذا؟ لأنهم لا يتناقشون إلا بالفلسفة والكلام الذي لا ينفع، ولذلك عرفوا بذلك أهل الكلام وعرف بعلم الكلام. فهو عند أهل السنة والجماعة ذم، عند أهل السنة والجماعة ذم. وأما عند المبتدعة الضلال يعتبرون علم الكلام هذا يعتبرونه اسم مدح، يسمونه علم الكلام في مقابلة علم المنطق، كأنه كلمة يمدحون بها هذا العلم. والآن يوجد هذا كليات الآن موجودة في جامعات المسلمين تعلم المنطق والفلسفة. المنطق والفلسفة ما يتعلمون علم الكلام والعياذ بالله، ويخرجون علينا بما لا يليق. يتشدق الإنسان بكلامه كأنه لا يعلم الدنيا إلا هو، وهو من أجهل الناس. من أين أخذوا علم الكلام هذا؟ أخذوا من أرسطو وأفلاطون وغيرهم من الفلاسفة الذين ضلوا في الإلهيات وما عرفوا الله عز وجل، جاءوا بأمثال هؤلاء وأخذوا كلامهم ليدخلوه في العقائد وغيره من العلوم الأثر الشديد. أما عند السلف الصالح فعلم الكلام مذموم، لأنه يخالف كلام الله وكلام رسوله عليه الصلاة والسلام. بالنسبة لعلماء الكلام يعتقدون أن علم الكلام هذا أجل العلوم، وأنهم فعلوا خدمة للدين ما فعل أحد من قبله. فهم يقولون بأن علم السلف أسلم وعلم الخلف أعلم وأحكم، يقولون ذلك، يعني أنهم هم عندما دخلوا في علم الكلام أوضحوا للناس العقيدة الإسلامية، وبالتالي إذن أصبح الناس أعلم وأحكم من السابقين. أما السابقين مروا الآيات يعني فهموها أو لم يفهموها، هذا الكلام ليس بصحيح، لا شك أنه ضلال مبين. علم السلف أعلم وأحكم وأسلم، وعلم الخلف هو الذي أوقعنا في الشرور والآثام والبدع والانحرافات. هذا هو الصحيح الذي عرفه جهابذة هؤلاء القوم، يعني جهابذة من دخل في علم الكلام وأمضى حياته فيه، في آخر حياته اكتشف أنه فعلا ما فعل شيء، وأنه أضاع عمره فيما لا فائدة فيه، وهذا لا شك فيه. الإسلام مصدره معروف القرآن والسنة، فكيف نذهب إلى أناس من الكفرة ونأخذ منهم مقدمات ونتائج وهي معتمدة على العقول، والعقول تتفاوت. فما رآه الآن إنسان أنها مقدمة ثم خاتمة ونتيجة حتمية، يأتي هنا إنسان آخر ويكتشف أنها ليست كذلك وأن هناك ما ينقضها، وبالتالي سبحان الله ضاعوا وهم يرد بعضهم على بعض. كلام طويل جدا، يقرأ الإنسان الكلام من أوله إلى آخره، يقرأ من أوله يظن أنه فهم، فإذا وصل إلى آخره يتضح له أنه ما فهم شيئا. فما الفائدة من قراءة شيء لا أوله وآخره لا يفهم؟ إن فهم أوله ما فهم آخره، وإن فهم آخره اكتشف أن أوله لم يفهم جيدا، وهكذا. فلذلك لا شك أن السلامة هو في تعلم الإسلام من مصادره لا من تلك المصادر الموضوعة. ولذلك علماء الكلام يعتبرون أن في نظرهم أن علم الإسلام الأصيل إنما يكون نابع
من خلال علم الكلام الذي هو في الحقيقة النظر إلى العقل. وصل بهم الحد في اعتدادهم بعقولهم إلى أنهم قدموا العقل على النقل، قدموا العقل على النقل. وبالتالي إذا صح الحديث ووافق العقل فإنه في هذه الحالة يعمل به. أما إذا خالف العقل فإما أن يكون ضعيف، وإما أن يؤول، وإما أن يحكم بضعفه. لذلك ثبت حديث الذبابة لكن العقل رده عند هؤلاء فردوا الحديث. لماذا؟ مع أنه في الصحيح. لماذا ردوه؟ لأنه ما وافق عقولهم. وبالتالي إذن يقدمون العقل على النقل كما ذكرنا، بخلاف علماء السلف فإنهم يقدمون النقل على العقل. ولهذا كثر عند السلف ذم الكلام، ذموه أشد الذم، وحرموا الاشتغال به، لأنهم عرفوا حقيقة هذا العلم، وعرفوا أنه ضلال مبين، وعلموا أنه أصلا ليس علم وإنما جهل في الحقيقة بالدين. وفعلا هذا هو الصحيح، أنه ليس علم وإنما جهل. فدين الإسلام إذا أراد الإنسان أن يتعلمه إنما يتعلمه من مصادر صحيحة لا من هذه المصادر الموضوعة. ثم النتيجة تبين لنا فعلا أن كلام السلف هو الصواب في هذا العلم الذي تضاربت آراء أصحابه وكثر كلامهم وحجاجهم، ثم في النهاية ضلوا عن الصراط المستقيم كما قلنا، حتى اعترف بذلك كبار علمائهم. ولذلك يقول العلامة ابن تيمية رحمه الله تعالى: وهذا التقسيم ينبه أيضا على مراد السلف والأئمة بذم الكلام وأهله، إذ ذلك متناول لمن استدل بالأدلة الفاسدة أو استدل على المقالات الباطلة. فأما من قال بالحق الذي أذن الله فيه حكما ودليلا فهو من أهل العلم والإيمان. إذا كان الإنسان سيأخذ من هذا العلم ما هو صحيح ويحتج به على الصحيح فلا مانع. أما أن يأخذه كله صحيحه وسقيمه ويريد أن يخضع الأدلة الشرعية له فهذا ضلال مبين. والفرق التي اهتمت بهذا العلم كثير، كالجهمية والمعتزلة والكلابية والماتريدية والأشاعرة والكرامية، وهؤلاء الماتريدية والأشاعرة إلى يومنا هذا يوجدون. ولذلك قلنا لا زال كثير من جامعات المسلمين في بلاد المسلمين تدرس الفلسفة، ولها كليات مستقلة في المنطق والفلسفة، يتعلمون علم المنطق وعلم الكلام الذي كما قلنا ضل فيه أناس كثر. طيب، تكلم المؤلف هنا عن أتباع المتكلمين في العصر الحديث. أيضا كما قلنا هذه بدعة، وإن كانت بعض الأسماء قد اختفت أو أنه لا يوجد لها أتباع، لكن لا زال عقائدهم وآراءهم لا زالت موجودة. فالجهمية الآن لا يوجدون كمسمى جهمية، ولكن آراءهم بثت. فالمعتزلة أخذوا بنصيب، والأشاعرة أخذوا بنصيب، والكرامية أخذوا وهكذا. فكل بدعة ظهرت عند الجهمية تلقفها بعض الطوائف الأخرى وعملوا بها، وإن لم يكونوا هم جهمية أو يسمون أنفسهم بالجهمية. فبالتالي انتقل هذا العلم كذلك أيضا، لأنه لا زالت كتبه موجودة، انتقلت أيضا إلى العصر الحديث، لأن هناك أناس للأسف يحبون كل ما هو غريب. يعني حتى بعض العوام إذا ذكرت له المسألة قلت قال الله قال رسوله ما كأنك قلت شيئا، لكن إذا بدأت تتكلم قال العالم الفلاني في منظومتي كذا وسرت، ثم قال فلان في كتابي كذا وسرت، وتكلمت بعض القضايا التي لا يفهمها الناس، تكلمت كلام طويل الناس ما فهموا منك شيء، يقولون ما شاء الله هذا عالم جهبذ بحر. لماذا؟ لأنه ما فهموا شيء من كلامك. فكونك تتكلم وهم ما فهموا هذا دليل على أن ما شاء الله عندك معلومات صعبة عقولهم ما وصلت إليها
وبالتالي إذا يعني هؤلاء أنت إنسان جهل فعلا. طيب ما الفائدة أن أتكلم بكلام لا يفهمه الناس؟ وهل دين الإسلام صعب ما يفهمه الناس؟ النبي صلى الله عليه وسلم جاء إلى أعراب، يعني أناس من الأعراب يأتون يفهمون النبي صلى الله عليه وسلم ما يقول. فبالتالي نقول يعني الصحابة لم يكونوا يعني يكتبوا، كلهم يقرأ ويكتب، ومع ذلك فهموا الإسلام. والله يقول لقد يسرنا القرآن للذكر. أما فعلا كلام الفلسفة والمنطق هذا نعم فعلا ما يفهم. لماذا؟ لأنه كما قلنا كلام متناقض ومتعارف في أكثره، ولذلك لا يكاد يفهم. وفلسفة وتشدق وتكلف ومحاولة واجتهاد في هزيمة الآخرين. ليس المقصد هو تسهيل العلم للناس، وإنما المقصد هو كما قلنا توعير العلم للناس ليمدح هؤلاء بأنهم جهابذة. فمن أهم مظاهر الأتباع المتكلمين في العصر الحديث تقديس عقولهم وآرائهم وجعلها حاكمة على نصوص الشريعة. هذا ابتلي به حتى العوام. تسمع بعض العوام إذا كلمت قال أنا ما اقتنعت، إذا اقتنعت سأعمل، أنا ما أعمل بشيء إلا إذا اقتنعت به. ما يجوز لك مثل هذا. يجب عليك إذا ثبت عندك الدليل في القرآن أو في السنة أن تعمل به. أما قضية تقتنع أو لا تقتنع هذا ليس هو مناط الحكم الشرعي والاتباع. اتباع إنما هو للشرع وليس لعقلك وهواك، اقتنعت أو لم تقتنع. ولذلك هؤلاء يعبدون أهواءهم. تتكلم معه عن مسألة يعني أنه لا يجوز للرجل أن يجالس زوجة أخيه لأنها ليست من محارمه، ليست ممن يجوز أن يظهر عليها. فتتكلم ذاك أنا ما اقتنعت بهذا الكلام، قلبي نظيف وأخوي واثق فيه، وبالتالي لماذا تقولون هذا الكلام؟ أنا ما اقتنعت بهذا الكلام. ولماذا لا بد تقتنع؟ النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن أقارب الزوج قال حب الموت، فما أجاز مثل هذا. بالتالي إذن مثل هذا الكلام لا ينظر إليه. إنسان آخر يقول المهم هو العفة في القلب وحسن الخلق في القلب، فإذا كان القلب نظيف فما يضر الإنسان ما فعل. ولذلك يفتي المرأة أنه لا معنى أن تمثل وأن تغني ما دام أن قلبها نظيف، وحتى لو قبلها الرجل ما دام أن الرجل ليس نيته إلا قبلة محترمة يعني ليست شهوانية، وهي كذلك. فالأمر سهل والناس كلهم إخوة. وهكذا للأسف الشديد يعني غيروا الإسلام وغيروا الدين وأوقعوا الناس في الفواحش والآثام بدعوى بالعقل، وهؤلاء متخلفين. وهكذا الآن انظروا إلى المرأة في بلاد المسلمين، حتى للأسف في هذه البلد بدأت كثير من النسوة للأسف الشديد يقلدن النساء في غير هذه البلد، وأصبحوا للأسف كثير تتبرج وتبدأ تقول يعني تتكلم المسألة ليست حجاب. هناك نساء يتحجبن وتلبس قفاز وتلبس كذا وهي مرأة فاجرة، وهناك نساء تلبس لباس متبرج ولكنها مرأة عفيفة أبدا ما يجرى عليها أحد. سبحان الله. انظروا نسأل الله تخالف شرع الله ثم تزعم هذا. نقول المرأة التي وصفتموها بأنها فاجر، نعم يوجد بعض النساء تكون نعم تحجب حجاب كامل، ولكنها تفعل ذلك من باب التلبيس على أهلها، يعني تلبس حجاب كامل ليثق فيها أهلها وتخرج بعد ذلك من أجل والعياذ بالله عن مع أصدقائها وغيرهم. فهي فعلت ذلك مكيدة وحيلة لغش وخداع أهلها، وكونها فعلت ذلك احتجبت هي أطاعت الله في حجابها وعصت الله جل وعلا بما فعلت من الخروج مع الشباب أو نحو ذلك. أما بالنسبة للمرأة المتبرجة فقد عصت الله عز وجل حتى لو كانت عفيفة، عصت الله. كم من عين نظرت فيها، فكل عين تنظر فيها فهي أثمت، العين أثمت وهذه آثمة بعز الأعين التي نظرت إليها وكررت النظر إليها. فبالتالي إذا نقول انظروا كيف خدعوها بأنها ما دام أن قلبها صافي وأن مرأة لا تنظر إلى الرجال ولم تفعل الزنا لا إشكال.
بل بره ولا حتى الجلوس مع الرجال. ما المشكلة أن يكون لك زميل وصديق من الرجال؟ ما المشكلة؟ لا إشكال، ما دام أنه يعني مثل صديقتك من النساء، ما دام أنه لم يحصل كلام لا يليق ولم يحصل زنا، فما المانع؟ يكون هناك كلام يتونس مع الشاب مع الشاب والشابة مع الشاب. انظروا كيف برروا مثل هذا. وتقول المرأة هذا زميلي في العمل وهذا زميلي في الدراسة. نعوذ بالله، حتى في بلاد المسلمين مثل هذا الأمر. هذه مصيبة، وهذا الذي أصبحنا نسمعه في مثل هذه البلاد للأسف الشديد بسبب عمل المرأة. زميلي في العمل، يتصل علي هذا زميلي في العمل، وأهلها يسكتون. في الزمن الماضي ما كانوا يقبلون أن يتكلم مع الرجال، أما الآن تتكلم من هذا فلان، قال زميلي في العمل. بل قد يأتيها تقول والله عندنا عمل فزميلي سيمر عليها وتذهب معه ولا إشكال، زميلها في العمل. نفس ما يحصل في بعض البلدان الإسلامية للأسف الشديد، للأسف يتكرر في مثل هذا البلد، وهذه مصيبة وبلاء. ولذلك يجب الحذر من مثل هؤلاء كما قلنا قدموا عقولهم وآراءهم وقدسوها، وناقشوا القضايا الشرعية بالعقل. ولذلك يقول بالعقل ما يقبل هذا. في مجلس من مجالس أحدهم يقول بالعقل ما يقبل العقل أن هناك يأجوج ومأجوج يوجدون في الأرض والأقمار الصناعية ما صورتهم. هذا غير مقبول عقلا. انظروا الآن، الله ذكر يأجوج ومأجوج، وفي السنة ذكرهم النبي عليه الصلاة والسلام. هذا الآن ينظر إلى ما يوجد في الواقع ثم يتكلم بكل ثقة، وهو دكتور ومدرس في الجامعة، يتكلم بكل ثقة أنه يعني ليس المقصود يأجوج ومأجوج الذين يعتقدهم الناس، وهؤلاء اعتقاد كبار السن. أما المثقفين يعني يجب أن يبتعدوا عن مثل هذه الاعتقادات. انظر المصيبة، يعني الآن هو معجب بعقله وبرأيه، ولم ينظر ولم يكلف نفسه أن يتبع الأحاديث لينظر هل فعلا كلامه صحيح أم لا. أبدا، إنما هو يعني فكر بعقله وقدر الأمر واعتقد، وبالتالي كل ما يخالف اعتقاده يجب أن يكون خاطئ، خصوصا أنه مدرس في الجامعة وأنه جلس مع مجموعة من زملائه ووافقوه ربما على ذلك. إذن يجب أن يكون كلامه صحيح، وينظر إلى البقية باحتقار وانتقاص. يعني من أنت حتى تكلمني؟ سبحان الله، في حين أنهم يقدسون التخصصات. ما دام أنك لا تستطيع أن تتكلم في مسألة طبية بدعوى أنك إنسان تحترم التخصصات، فالمسألة الشرعية كذلك تخصص، ليس من حقك أن تتكلم فيها. فهذا من الأهم مظاهر الذين اتبعوا علم الكلام في العصر الحديث. أيضا كذلك أن سبيل التجديد والنهضة بالأمة الإسلامية هو الأخذ بالمناهج الغربية. يعني انظروا، ليس سبيل التجديد أن نرجع إلى الإسلام، لا، إنما هو أن نترك الإسلام ونأخذ المناهج الغربية، حتى أن أحدهم يقول لن تفلح الأمة ولن ترتفع إلا إذا أخذت بالحضارة الغربية حلوها ومرها وخيرها وشرها إلى آخر كلامه. كيف؟ أعوذ بالله، حتى خيرها وشرها. طيب عندهم من شرها أن يعني عندهم نوادي عراة والزنا حلال والخمر والحلال إلى آخره من البلاء، ما عندهم إشكال. تبرج المرأة وسفورها، لن تتحضر الأمة إلا إذا تبرجت الأمة وسفرت المرأة وسفرت. سبحان الله. طيب خذوا منهم ما يتعلق بعلمهم الدنيا بالتكنولوجيا وغيرها، وشجعوا شبابكم على هذا. هذا هو الصحيح. لكن الآن تحاربون شبابكم، ومن أبدع يعني لا يوجد مكان في البلد. ولذلك أين ذهب المبدعون؟ إليهم، إلى الغرب. يأتي إنسان يتعب عمره وحياته ويدرس دراسة معينة، ثم إذا جاء ما عندنا وظائف في نفس تخصصك، ولكن يوجد وظيفة أخرى. ما هي؟ مدرس رياضة، أو مدرس فقه وتوحيد، أو مدرس قرآن، أو نحو ذلك، عمل إداري. فهذه مصيبة، ما احترموا التخصصات. فبالتالي يرجع هو إلى البلد الأوروبي الذي يحتضنه ويعطيه الجنسية ويعطيه منزلا وسيارة وراتبا كبيرا إلى آخره، ويعمل هناك ويتلقى أولئك
وهؤلاء للأسف الشديد لا يفعلون شيئا. إذا بلاء من جاء للأسف في الفكر المغلوط عند هؤلاء. ارتقاء الأمة ليس باتباع المناهج الغربية لأن هؤلاء كفر، إنما ارتقاء الأمة بالرجوع إلى الإسلام. والدليل أن العرب الذين كانوا متفرقين جهلة من رفعهم؟ الإسلام. من حكمهم في رقاب الروم وفارس؟ الإسلام. من جعلهم يملكون الدنيا؟ الإسلام. ما الذي جعلهم يهتمون بالعلوم الأخرى كالطب والهندسة والحساب إلى آخره؟ الإسلام. من أين أخذ العلماء الأوروبيين العلوم؟ بدايتها كانت من عند المسلمين، وإلا أوروبا كانت قارة ظلامية جهلة لا يفهمون شيئا بسبب تسلط الكنيسة. وبالتالي إذن نقول هؤلاء الجهلة من المتكلمين في العصر الحديث لكونهم يعتقدون أنهم أذكى الناس وأعقى الناس يقررون أشياء وهم لا يفهمون شيء. لو فهموا لعلموا أنهم قد أخطأوا في حق أنفسهم وفي حق أمتهم. أيضا من مظاهرهم أنهم يقولون يجب فهم نصوص الوحي من خلال معرفتنا وتجاربنا الذاتية المعاصرة، لا الاعتماد على ما في التفاسير القديمة من كلام المتقدمين. إذا لاحظوا عطلوا جهود العلماء السابقين. إذا لا تأتي تفهم مثلا يأجوج ومأجوج من خلال التفاسير السابقة أبدا، إنما فهموا من خلال تطور الحادث الآن. أليس العالم الآن هناك أقمار صناعية تصور الأرض؟ إذا ما دام ما صوروا يأجوج ومأجوج إذا لا يوجدون. سبحان الله، أليس في العالم منطقة يقول مثلث برمودا إلى يومنا هذا ما صورته الأقمار الصناعية؟ إذا ما المانع أن يكون المولى عز وجل منع وحجب هؤلاء أن يتصورهم يظهروا في صور الأقمار الصناعية؟ الله على كل شيء قدير. بل إن هناك عصابات ومجرمين يختفون ما صورتهم الأقمار الصناعية ولا وصلت إليهم السلطات. طيب إذا الأقمار الصناعية ما تصور كل شيء كما يزعمون، حتى الإبرة في القش تصورها الأقمار الصناعية، حتى أوهموا الناس أنهم لو كانوا في داخل بيوتهم فإن الأقمار الصناعية تصورهم. وهكذا حرب إعلامية كلامية أذعرت الناس وليس الأمر كما يظن. ثم كذلك من مظاهرهم إنكار حد الردة بدعوى حرية الفكر. هذه واضحة في هذه الأزمان. حرية الفكر بماذا؟ ليس من حق أحد أن يعلن الإسلام، يعني أن يقول إذا يجب أن نطبق الشريعة الإسلامية يجب أن نعود إلى شيء هذا يسجن. هنا حرية الفكر يجب أن تغلق. يقول الحق يجب أن يكمن فمه. وأما أن يكون حرية الفكر في أي شيء من الكفر والضلال لا مانع. يسب النبي صلى الله عليه وسلم لا مانع، يسب القرآن يتهكم عليه لا مانع، يتهكم بسنة النبي لا مانع، يسب العلماء والدعاء لا مانع. هذه حرية فكر. لكن يتكلم عن الحق ممنوع. هذا إنسان متطرف إرهابي متحجر ظلامي إلى آخره، ويوصف بما لا يجوز أن يوصف به. فبالتالي بدعوى حرية الفكر ميعوا الدين والعقيدة وهونوا على الناس شعائر الإسلام، ومنها الجهاد في سبيل الله. جريمة من الجرائم يعتبر الكلام في الجهاد في سبيل الله، وهو شرع من شرع الله عز وجل. لكن للأسف الشديد مصيبة وبلاء هذا الزمن الذي نعيش فيه. الربا يعني قالوا ظاهرة اقتصادية الآن، العالم أصبح كقرية واحدة. فبالتالي الربا، تحريم الربا زمان كان لأن فيه مضرة، أما الآن المضرة في ترك الربا، هكذا زعم. وأن الإسلام جاء للمصالح العامة. زمان في الزمن الماضي كان الناس يعني المرأة يخاف عليها. لماذا؟ لأن الطرق وعرة ومظلمة فيخاف عليها، فلا بد ألا تخرج وقرن في بيوتكن. أما الآن في هذا الزمن الطرق يعني سالكة والإضاءة موجودة والناس ليلا ونهارا يوجدون، فبالتالي المرأة تخرج وتشارك المجتمع في العمل، ولا نعطل نصف المجتمع عن العمل، هكذا يزعمون. يعني انظروا كيف يهونون من شرائع الدين ويحرفونها بالعقول والعياذ بالله، وكيف تمرد
بعض الفجار لأنهم رأوا أن من تكلم في الإسلام طعن في الدين يرتفع. كل من تكلم في الإسلام والدين تفتح له القنوات والمنابر الإعلامية ويشتهر عند الناس، يكون من أحقر الناس، حثالة من البشر لا يعرفه أحد، لكن مجرد أن يسب الدين ويطعن في الدين ويكتب كم كلمة أو كم بيت أو كتاب ولو كان صغيرا، في هذه الحالة يشتهر مباشرة وينتشر ويبدأ مقابلات معه وتحليلات إلى آخره، ويتكلم كأنه منظر من المنظرين وعالم من علماء المسلمين، وتحتضنه مؤسسات عالمية إلى آخر هذا الكلام. كل هذا على أي شيء يدل؟ على حرب الإسلام وأهل الإسلام، وأن هؤلاء أصبحوا بلاء على الأمة للأسف الشديد. من مظاهرهم الدعوة إلى سفور المرأة واختلاطها بالرجال بدعوى إعمال جانب المعطل في الأمة الإسلامية والتهوين من شأن القوامة والولي والمحرم. هذا الذي يحصل الآن. المرأة ليس من حق المحرم أن يكون محرم جاهل. مرأة تقول أنا دكتورة طبيبة ومحرمي جاهل، ما أتحرك ولا أسافر، أريد أن أحضر مؤتمرات طبية ما أحضرها إلا بإذن ولي الجاهل. فانظروا سبحان الله كيف يتحكمون على شريعة النبي صلى الله عليه وسلم الذي قال لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر إلا مع ذي محرم. ثم كذلك يهونون موضوع القوامة، يعني رجل جاهل يكون قوام عليه، فالمرأة تنظر إلى نفسها وإلى ما عندها من ذكاء ومال وإلى آخره. وبدأنا نسمع سيدات الأعمال، المرأة تسافر بمفردها وتحضر الاجتماعات وتناقش وتجادل وتحتك بالرجال، وكأن يقول مرأة عملية جدية ليس عندها ضحك ولا هزل. يعني ما يجوز لها حتى ولو كانت جدية وعملية، ما يجوز أن تظهر أمام الرجال وتكفر عن وجهها وتحتك بهم وتصافحهم كأنها رجل مثلهم، لا يجوز ذلك. لكن كما قلنا ننظر الآن الأمة من 100 سنة أو أكثر وهي سائرة على الطريق الغربيين. طيب هل وصلنا؟ هل عزت الأمة؟ أبدا. هل صنعوا صاروخا؟ أبدا. هل حاكوا الغرب في شيء؟ أبدا. إذا الذي فعلوا ما هو؟ لا هم أصبحوا مثل الغرب في الصناعات ولا هم تمسكوا بدينهم. يعني كما قيل عن الغراب الذي أراد أن يقلد الطاووس فلم يفلح، ثم أراد أن يرجع إلى مشيته لم يفلح، فلا هو عاد إلى مشيته ولا هو استطاع أن يقلد الطاووس. هذا هو الذي حصل لهؤلاء، فلا هم ارتفعوا بالأمة ولا هم حافظوا على دينها، وظلت الأمة للأسف لا أخلاق ولا دين ولا دنيا، وهذه مصيبة للأسف الشديد. وهذا الكلام على كثير من الناس، ولكن ليس معنى ذلك أن الأمة كلها كذلك. لا تزال طائفة من أمتي على الحق منصورة لا يضرها من خذلها، فلا زال أهل الحق بفضل الله يصدعون بالحق ويتكلمون ويدافعون عن الحق ويؤذون في ذلك ويصبرون، يموت بعضهم ويقتل بعضهم ويسجن بعضهم، ولا زال بفضل الله جل وعلا كل واحد من هؤلاء يضحي بحسب قوة إيمانه. فمنهم من يضحي بنفسه، ومنهم من يضحي بماله، ومنهم من يضحي بنفسه وماله، ومنهم من عنده نوع من الخوف ولكنه لم يقل باطل. ونحن لسنا نشق على الناس ونطالبهم بالصدع بالحق إن ضعفوا، ولكننا نقول لهم لا يجوز لكم أن تتكلموا بالباطل. إن كنت لا تستطيع أن تصدع بالحق فأنت معذور، ولكن أن تغير الحق وأن تتكلم بالباطل فما هو عذرك عند الله عز وجل إلا أن تكون مكره. إذا كنت مكره في هذه الحالة قد نعذرك، لكن ما هي الكراهة في هذا؟ أن تفصل من عملك. ما هو الإكراه في مثل هذا الأمر؟ لا تغير دين الله عز وجل خوفا على مهنتك، خوفا على منصبك، هذا حرام ولا يجوز. فبالتالي إذن هؤلاء هم أتباع الكلام الأسد الشديد بلاء وشر مستطير. فيختلف السلف في التعامل مع النصوص الشرعية عن هؤلاء الخلف الذين يسمون أنفسهم بعلماء الكلام.
وأظهر ما يكون هذا في موضوع الأسماء والصفات، والمؤلف ذكر هذا، ولكن نحن نقرأ هذا كما تعلمون في كتاب العقيدة الواسطية، فلا حاجة إلى أن نكرر هذا ونتكلم عنه هنا لأن له مادة مستقلة. إذا ما ذكرناه نريد أن نلخصه بسؤال، ما ذكرناه كل اليوم نريد أن نلخصه بسؤال: ما مكانة علم الكلام عند المتكلمين؟ ما مكانة علم الكلام عند المتكلمين وما مكانته عند السلف؟ ما مكانة علم الكلام عند المتكلمين وما مكانته عند السلف؟ الجواب نقول: مكانته عند المتكلمين أنهم يعظمونه ويرون تقديمه وأنه من أجل العلوم، وأما السلف فإنهم يذمونه ويحرمون الاشتغال به. السؤال الذي يليه: ما هي أهم مظاهر أتباع المتكلمين في العصر الحاضر؟ ما هي أهم مظاهر المتكلمين في العصر الحاضر؟ 5 نقاط. 5 نقاط مذكورة عندكم. الأولى: تقديس عقولهم وآرائهم وجعلها حاكمة على نصوص الشريعة. الثاني: سبيل التجديد عندهم والنهضة بالأمة الإسلامية هو الأخذ بالمناهج الغربية. الثالث: يجب فهم نصوص الوحي من خلال معرفتنا وتجاربنا الذاتية المعاصرة. الرابع: إنكار حد الردة بدعوى حرية الفكر وتمييع الشريعة الإسلامية وعقائدها. الخامس: الدعوة إلى كفوء المرأة واختلاطها بالرجال. بهذا نكون انتهينا مما يتعلق بعلم الكلام ومقدمات التي ذكرها، وسنقف عند الكلام على فرقة الجهمية، وهي أول فرقة من فرق الكلام، من فرق أهل الكلام، من الفرق الكلامية، ولذلك سيكون اللقاء القادم بإذن الله الكلام عن الجهمية. نسأل الله الجميع التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه، وجزاكم الله خيرا، بارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.